المعروف عن السعلة الجافة إنها ما بتحتوي على بلغم، والمشهور عنها إنها عرض من أعراض الإصابة بفيروس كورونا. لهيك بدنا نكون حذرين وننتبه، بحيث إذا ظهرت علينا السعلة الجافة وصاحبها أعراض تانية مثل ارتفاع درجة الحرارة والتعب العام ووجع في المفاصل، ما نتردد بإجراء فحص الPCR لحتى نحمي حالنا وأحبائنا. طيب شو أسباب السعلة الجافة؟ تحدث السعلة الجافة نتيجة لكتير أسباب، منها الربو، وإذا كان السبب ربو فرح تزيد لما يمارس الشخص رياضة أو يبذل مجهود كبير. ممكن يكون سبب السعلة تحسس من مادة معينة سواء من الجو أو من التعرض لمادة كيميائية. ومن أسباب السعلة الجافة كمان ما يعرف بالارتجاع المعدي المريئي اللي بيحدث لما الشخص يستلقي أو بين قوسين يكوع أو بعد الأكل مباشرة، لأنه العضلة اللي بين الحجاب الحاجز والمعدة بتكون مرتخية وضعيفة، اللي بيسبب عندي ارتجاع الحمض من المعدة إلى المريء، فبصير عندي تحسس في بطانة المريء وحدوث السعلة. السبب الأخير من أسباب السعلة الجافة بيكون ناتج عن تناول بعض الأدوية، يعني بشكل بسيط في بعض الأدوية بتسبب السعلة الجافة، وبمجرد ما وقفت الدواء رح توقف السعلة. أما بالنسبة للأمراض المزمنة فيفضل استشارة الطبيب لاستبدال الدواء بدواء آخر. ومن الأمثلة على الأدوية اللي بتسبب السعلة الجافة أدوية الضغط Angiotensin Converting Enzymes. كيف نختار العلاج المناسب للسعلة الجافة؟ زي ما حكى زميلي حمزة في الجزء الأول من موضوع السعلة، في نقطة ضروري إنه نركز عليها قبل ما نوصف أي دواء، وهي سؤال المريض عن عمره والتعرف شوي على تاريخه المرضي، مثلا هل بيعاني من أمراض مزمنة زي الضغط والسكري أو بيعاني من أمراض تانية، وإذا كانت أنثى هل هي حامل مرضعة أو لا، وبعدين نحاول نساعد المريض لوصف السعلة. مرحبا. أهلا، كيف بقدر أساعدك؟ في عندي سعلة بتصيبني كتير بالليل ومتعبني. تمام، شو نوع سعلتك؟ بتحسيها جافة ولا رطبة؟ مش عارفة، خليني أجرب. لا استني بس اوصفي لي إياها. يمكن ناشفة. تمام، سعلتك جافة. عندك أمراض مزمنة؟ عندي سكري. عندك سكري، تمام. حامل أو مرضى؟ لا. وحكيتي لي السعلة بتصيبك بالليل أكتر إشي، يعني ما بتخليك تعرفي تنامي؟ كتير بتعبني بالليل. هلا خلينا نحكي عن التركيبة العلمية والمواد اللي بتدخل بأدوية السعلة الجافة. التركيبة الأولى اللي بتحتوي على البيوتاميرات والدكستروميثورفان اللي بيعملوا على تهدئة السعال وإعطاء الراحة للمريض. بس لازم نعرف إنه أدوية البيوتاميرات يوصى بتجنب استخدامها للمرأة الحامل في ال3 أشهر الأولى، بينما تستخدم في باقي فترة الحمل والرضاعة للضرورة وتحت الإشراف الطبي. وأدوية الدكستروميثورفان يمنع استخدامها طول فترة الحمل، وفي فترة الرضاعة تستخدم تحت الإشراف الطبي. التركيبة الثانية واللي بتحتوي على الكلوروفينرامين مضاد الحساسية، يعني بتعمل على تخفيف أعراض الحساسية بس بتسبب النعاس. أما التركيبة الثالثة فهي اللي بتحتوي على السودو إفدرين مضاد الاحتقان. بدنا نعرف إنها بتأثر على مرضى الضغط والبروستات، لهيك بدنا نكون حذرين عند صرفها. وآخر إشي الأدوية اللي بتحتوي على أعشاب ومواد طبيعية بتعمل على ترطيب منطقة البلعوم وتهدئة السعال، وهي غير مناسبة لمرضى السكري لاحتوائها على العسل أو السكر. من أشهر الأمثلة على أدوية السعلة الجافة هونيكوف، بيكوف، يونيفيد DM، نوكوف، درايكود. هاي الأدوية تيجي على شكل شراب وتؤخذ 3 مرات باليوم. وسينيكود اللي بيجي على شكل شراب ونقاط يسمح باستخدامه للأطفال تحت عمر السنة. تمام، هلا بما انه انت عندك سكري رح اعطيكي دواء خالي من السكر، ورح اعطيكي دواء بخليكي تقدري تنامي بالليل. تمام. هذا دواء النوكوف، تشربيه بعد الاكل 3 مرات في اليوم تشربيه، ورح يخليك ترتاحي بالليل ويخفف السعلة. تمام.